أزول مرة فلاون نمشي ستيلين. حبيباتي مرحبا بكم، واش راكم؟ ان شاء الله راكم كامل بخير وبصحة جيدة. هذه قشيشي نسوغالات la vidéo ثمينو السلام غاتيلي ذي الخاطر نوين ان شاء الله وين تعجب la vidéo بزاف بزاف تخلفت. المهم قيمة كان يدي غير ثقارة. حبيباتي الفيديو تاع اليوم فيديو بزاف بزاف هايل. المهم ابقاو حتى الاخير ما تروحوش. قبل ما تبداو الفيديو واش نسيت، حبيت نقول لكم يا البنات ديروا les j'aime، ديروا كامل j'aime. واش راكم تستناو؟ هيا ضغطوا على هذاك le pouce هذاك bleu وديروا les j'aime la vidéo هكذا باش تحفزوني تشجعوني نزيد لكم les vidéos. وثاني حبيبتي اللي دخل اول مرة للقناة نقول لك حبيبتي واش راكي تستناي؟ ديري اشتراك، ديري اشتراك للقناة هكذا باش تكبر العائلة تاعنا وتزيد اللمة تاعنا. المهم تقشيشين la vidéo وسات لها اطاس اطاس قيمة مسكين يدي غير ثقالة الفرطاجة يتكون les recettes يتخدم غاكايا يعني داينين نحملو كيف نكون اما قريسين اما ذا المسمن ناغ نكون نسوى المشوش. المهم ذا شو اقبل ات كملت la vidéo حبسمتو كذينا خمثي j'aime la vidéo ايوا كني ازرا ذاك نتعجبون ومم تضغني تخمم ال courage ايوا كنا ندرنو les vidéos النظام. اليوم حبيباتي وليت لكم بواحد الروتين بزاف بزاف هايل. المهم البنات روتين شتوي بارد. المهم الله يبارك الشتا راهي تصب علينا، تشوفوا واحد البرد واحد البرد يا البنات. Alors هنايا حبيباتي كي نوض الصباح قلت واش راح نطيب، حايره واش ندير. قلت اليوم راح ندير الوصفة هذه تاع ثقاريسين، حنا نسموها بالقبيليه ثقاريسين. المهم راح نقول لكم بلي كل منطقة كيفاش تعيط الوصفة، تسمي يعني الوصفة هذه. بالنسبة لحنا حنا نقولوا لهم تقريسين، بصح من منطقة الاخرى كل واحد كيفاش يعيط لها. كاين اللي يقولوا لها ثيركمت، كاين يقولوا لها ثاني افطيرو. المهم افطيرو قسول. المهم يا البنات عندها بزاف اسماوات وكل منطقة كيفاش تعيط لها. انتم اكتبوا لي في التعاليق حبيباتي كيفاش تسموا لها الوصفة هذه. Voilà تقشيشين كني كنتي درني غسا الصميض الهواء يعني genre même اذفل يغلي ذك دورار. المهم الصميض يعني الله يبارك الهواء même ثلا ذا شو كنتي ديني غسكرات الصباح ني غسا الصميض هي ذا شو سيلاقن نكون يا تقشيشين نك الظلام ذا شو غيتسليكي صميضة ميتي قاريسين يعني تاهي la recette تاهي كيف يحملون نحملو كيف نكونيس القبايل لا صميض تاي كانيك تسليكنا تقشيشين الشمت تسحموم يعني غيونا تسحمو عبوضيس. المهم ذي غاقلين كرات الصباح زيك كني يعني normal كني نسوجد la pâte نيا ذا شو خدمة كني تولا مخدمه غ سميد او ذا الملاح او ذوامان جمعة عركات تعركمت ماشي اما يحلو لي normal تخدم normal دي فضا رفان وريتي لي ذا قران وريتي لي يحلو لي وين après غادي غشيشين سينا جيغ غادي reposer اتجم تزمر يعني تهيم تمام العشاء سكن صباح ما تعركمت ولا شوف لا تدي فغ يقرز ذا شو نكينيا امشي خدمة صبحني إثاركا ولاش فلاس جيغ في كاس الوقتيس يعني كنتي دينا قشيشين نكيتي قريتي يا خما فنت اي منسيا. المهم جيغ تخما كل شوالي ويتو après وغلا دغورسنت يوكني اثن تعركا. Voilà حبيبتي كيما قلت لكم في الوصفة هذه هي اللي تسلكنا surtout في الشتاء. حنا نحبو حنا في المنطقة تاع القبايل يعني كامل الوصفة هذه نحبوها. بالنسبة للوصفه البنات واش درت انا؟ درت سميد. السميد ديال البنات لازم ديروا هذاك سميد المليح، voilà هذاك اللي يكون يعجن مليح، هذاك ديروا qualité مليحة. وهنا ماشي هذاك يا البنات تاع الكسرة، ديروا هذاك تاع العجين même يساعدكم. المهم درت. كي زوج كيلات تاع سميد. درت la part غير واش ناكلو parce que لازم حنا يعني ما راناش بزاف، alors قلت ندير غير شوي. المهم درت عليه الملح والماء، ذوبت هذاك الملح ومن بعد نخلطو كامل. ومن بعد يا البنات تخلوه ي reposer. كيما نقول لكم بلي النجاح الوصفة هذه السر يعني تاعها لازم تخلوها ت reposer، لازم تخلوها ترتاح. وثاني كي تلموها لازم تلموها كني دنيا انا اختي يعني باش وستقرا سارة ماراش جبدمت la pâte نيا ذويا الا قد جمت الا قد تحلو لي مسارة la pâte نيا. Et voilà حبيباتي، كيما قلت لكم هنايا ومن بعد رحت درت كامل شغالاتي كامل، وانا قلت نوجدها للعشاء. En plus هنايا ومن بعد وليت ليها عجنتها، تعجنوها، هي تحب العجين يا البنات، تحب تعجنوها. المهم انا يعني سميد هذا اللي طحت فيه ماشي مليح، بصح كاين سميد هكذا يساعدكم مليح كي ديروا هذه الوصفة. المهم تعجنوا. وكيفاش يا البنات المرة الاولى كي تعجنوها هكذاك بدون ما تعجنوها هكذا قيس 10 دقائق هكذا، تعجنوها مليح بلا ما ديروا عليها الماء. ومن بعد ديروا يعني غير ديروا ليديكم هكذا الماء، voilà. ومن بعد تعجنوا، à chaque fois ديروا شوية ما ليديكم بالك تولي لكم كيما السفنج، ما تكثروش، المهم normal برك. ومن بعد تعجنوا à chaque fois هكذاك. يعني يا البنات هذو الوصفات تاعنا يحبوا بزاف العجين. المهم ومن بعد حبيباتي خليتها بعد ما خلاص درتها كامل، ومن بعد ثاني باش نجوز هنا ندير la sauce. بالنسبة la sauce يا البنات انا راح ندير البصل. Normalement هنا البنات راني نهضر spontané، نخلي لكم هكذا شوية spontané مع la vidéo بلا ما نكثر الهضره، ومن بعد ثاني راح نولي لكم. Voilà ديك قشيشين هذايا البصل داين كوبيرس ثورا بعد غاز درا سفلى تسكرتاين يا تيدخل عدا درا تسكرت هي ترى برا تخمادينا ترى شوية ها البصل داين كوبيرس. المهم ايدي مازال تسكرتاي تكمله. هنا البنات راني ندير في الثوم نرابيفيه، ومن بعد نجوز ثاني ندير. شوفوا البنات دوكا راح نكمل هاد ثوم نرابيه كامل، وثاني راح نجوز نرابي طوماطيش. Voilà راه تقشيشين يكون يمكن تخدم la recette، la recette هي يكون كنتي دنيا نخدمت الخضرة، نخدمت داغنا كان تخدمت سلعت فهمتي. ولا هي اذا عندي اضربي طوماطيش كتكوبيا برا ترابيها هاهي. دوكا البنات راح نرابي الطوماطيش هكا سخمة تاع قايم طوماطيش تاع قايم طوماطيش boîte تفرغ voilà. بالنسبة للوصفة هذه البنات نديروها بالخضرة. يعني كنت déjà درت نديرها بالبطاطا وزرودية وكامل اللي حابين يديروها بالخضرة. الخطرة هذه البنات قلت راح نديرها غير بالعدس. هنايا راني درت البصل قطعته وزدت عليه طوماطيش، حبات طوماطيش مصبره، الثوم، و bien sûr نضيف عليهم فلفل عكري. وهنايا البنات مكون رئيسي اللي يدير يعني اللي يعطي بنه لهذو افطير ولا تقريسين هي العدس. تجيب ثاني بزاف بنينه بالعدس parce que يعني هذو الوصفة تجي genre pâte، alors ما نحبيش نكثر عليها الخضرة باش يكون عندها هكذا شوية صوص. المهم هنا حبيباتي راني قطعت كامل الخضرة، راني درتها اخلاص. دوكا راح نجوز غير درت الماء، سخنت الماء. يعني البنات الوصفة هذه تقدروا ما تقليوش كامل، ديروا غير الماء سخون وديروا عليها هذيك الخضرة كامل اللي وجدتها. بصح اليوم قلت راح نقليها هكذا شوية باش تعطي لها البنه. كيما على بالكم كي تقلو هكذا البصل تاعكم هكذا تحمروه شوية وكامل يعطي واحد البنه الماكلة تاعكم تجي بزاف بزاف هايلة. Voilà تقشيشين كني كتلتنا ذاك la recette تايني تقريسين ناغ تفضيرين ناغ هذا سيسمون. المهم نعرفتي ديك انا يدارو متيكسر les commentaires سي ديكسر مشي السوالم déjà même نسعو تيكتي ناغ تفضيرين ناغ ثيركم ثنا. المهم ثن وقيلا بدرا فهمتي داك يتباين. المهم لين دار ويدي سيقارن تيمزرت voilà دا يقرص كيس la pâte نيا اثايان قرصة تخماش شوية زيت وزمور سفلى ذيا غادر نوض على شجرة تروبوزير لتورد عندها سوجد la sauce ندقلاو. ومن بعد سين باش تو la sauce دوغال ضان غرسنتي وكني ترغر داخل اذونت. المهم كي دايا تقشيشين هنا حبيباتي كما قلت لكم الله غالب عندي هذه طنجره هذه برك اللي عندي هكذا كبيرة. Normalement يا بنات يديروا حنا نديروها هكذا في الجفنه هذيك الكبيرة، القصعه هذيك تجي كبيرة، même كي ديروها هكذاك فوق هكذا تجبدوا هذيك la pâte يكون عندها لسع كي تدخلوها لداخل. بصح انا عندي هذه. المهم ديبانيت درت بها. Voilà تقشيشين كي تيسعي alors خدمايس لين قليل هذا مكان سويني يلان. المهم ذا قليل نسوجات كلش ذا شو خدمة كيف خدمة الزيت وزمور البصل ذيا سينا خما طوماطيش بواط اوك تعقايت ذا شو تو غادي قشيشين زاد شو تو غادي سكرتني انتي دوي غالا يوم بلوس على بيرت. المهم تسكرتني ذيا خدمة غير ثقالة ذي mais ريغ كلش normalement ذا راه تسكرتنا تقل واحد البصل mais تغسل الناس في ال potager تيدي مغارة. Alors مشي خدمة mais تقريت خدمة كما قلت لكم حبيباتي. نسيت الثوم نسيتو فوق ال potager، در كي مرقت عليها la sauce هذه كي مرقت عليها باش درت هذاك الثوم. و bien sûr هنا حبيباتي الوصفة هذه ما راحش نديرو عليها ni دجاج ni rien du tout ni لحم، هذه الوصفة ما نديرو لها والو. En plus البنات والله غير انا نحب نطيب بلا لحم بلا دجاج، يجي بزاف بنين الماكلة هكذا كي نطيب بلا لحم الله غالب. ما على باليش علاش ما بكريه وبكري كانوا مساكن يطيبوا باللحم وما كانش، وكانوا يطيبوا الماكلة تاعهم تجي بنينه. بصح ثاني بكريه البنات كانوا يطيبوا فوق النار، تجي بزاف هايلة الماكلة فوق النار ماشي كيما دوكا. بصح يعني الماكلة كامل تحب la patience، تحب شغل تعطولها ديروها الماكلة في غرضكم، طيبوا في غرضكم وكامل وتجي الماكلة بنينه. وين حبيباتي راني خليتها هكذا يتقلى شوية البصل، ومن بعد هنا راني سخنت الماء سخون هكذا كي ديروا الماء سخون تجي الماكلة تاعكم بنينه. انا يا البنات ما نحبش ندير الماء بارد، ما نكذبش عليكم الماكلة تاعي كامل نسخنها الماء. وهنا راني نوري لكم هكذا شوية في المناظر. شوفوا يا البنات وبدا يخرب كامل الحال. هنايا راهي تمطر voilà تيخشيشين ديا سينا صميض الهواء ناس كنت تصوراك شوية توليم واحد تيقرسين توجد نتد تذكرنش يعني يوم يسوق على دوجدنت وكيتنا نتراجوثنت surtout ذكو صميضة يا حليل ولاش متقرسين ذكو صميض. انا وذي كنتي فيك حمل ذا تقرسين. المهم اكنت جاك شوية la vidéo برا على غرفن. علقوق زوت زوريني علق يفري مانيس نافي محرم الحريري روحني ببحر سرقيس صامزين تديش عيني انا غاطرات وسيسف كي غامولي واوي ناي علقوق زوت زوريني يعلق يفري ترع نافي محرم الحريري روحني ببحر شمع صامزين تديش عيني انا غاطرات قمع كي غامولي واوي تينا وثمدني تشبحتي. تيجنا وثمتنا تشبع ثينا وذاك سكنة تمرح ثينا وذاك سكنة تمرح يا ستماتي معزوز سنت كانت ناطناش راحت كي غامولي وويث تيجنا وثمدني تصفى تيجنا وثمدني تصفى تنا وذاك سكنة تغطى تنا وذاك سكنة تغطى يا الستماتي معزوز سنت كانت ناطصاد صاغت كي غامولي ووي voilà تقشيشين ونتسكنا غتزرم تاع يطيج ديك شرقا عنا غاكي نضرب وين موري ثمر ضخامي كركين قرغ دين ذقين ثين ضي مذيك سرحيث غركيك قدار ثالي غفكي voilà غامولي حبيباتي بعد ما طابو ووي كامل هذيك افطير القصور التي قريصين بعد ما طابو خلاص. دوكا راح نجوز نفرغهم انا في الطبزي باش الطبسي هذا باش نجوزو نتعشاو. المهم حبيباتي شهيتكم في الجنة، راح ندير عليهم هذو الفلفلات الحارين voilà، وندير عليهم عندي هنا شوية معدنوس راح ندير عليهم هكذا شوية. المهم ومن بعد باش نجوزو نتعشاو. شهيتكم في الجنة حبيباتي، واللي تتوحم تسمح لي والله يا حبيبتي لو كان جيتي قريبة لعندي والله غير نبعث لك ولا تجي تعشي عندي. المهم surtout اللي تتوحم اسمحي لي حبيبتي. انا رانا لحقنا لنهاية الفيديو حبيبات قلبي، نقول لكم بلي نحبكم بزاف. الى الفيديو المقبل ما تنسونيش بال j'aime وثاني تعليق مشجع واشتراك في القناة، وما تنسوش ديروا j'aime la vidéo البنات. بالكو البنات اللي تحبني ديري j'aime حبيبتي. وهنا حبيباتي بعد ما طابت هذيك تقريسين، المهم هنا راني juste ندير هذاك المسمن ثانية هنايا ديرتو باش هنا نشربو به القهوة تاع الصباح. طيبتو كامل. دوكا راني نطيب ثاني في القهوة ولا حليب bien sûr. احنا نكوني تقشيشين حنايا البنات عوايد تاعنا كي نديرو هذه تقريسين ولا قطع ورمي واش نديرو معاها؟ نديرو معاها المسمن هكذا. ولفتنا الوالدة تاعي ربي يحفظها ويطول في عمرها ويشفيها يا رب، ويطول كامل في عمر والديكم حبيباتي. اكني كنت تقشيشين كوني يما سنوما غا كاملة تخدم تقريسين ادرنو يدس المشوش ناغ مكيسوا المسمن نكوني داغني نكي داغني نوي كني العوايد النيا نطفاك النيا يا المراد نخدم تقريسين الا قد نرنو المسمن. voilà هنايا البنات ذيا تقشيشين خمختي الصباح نسوفلس القهوة سوا هاد القهوة الله الله المسمن يفقد ذا خلاف سواك نفلس القهوة. voilà حبيباتي هنا رانا شربنا به قهوة وحليب يجي بزاف بزاف هايل. نحيا البنات نشدو في العوايد تاعنا هكذا voilà باش ما يزولوش. وثاني نقول لكم هنايا حبيباتي لحقت لنهاية الفيديو ذي تقشيشين قليل لحقات غير ثقرا la vidéo سلام على فيديو ستعجبون تلدي الفغنون ما الا تلحق مدغار ذا يشتو مارس جامع تقشيشين تنعتب غير وكنا كنتي تخمع les vidéos ايه la vidéo ايدي سدون ارثوفات. 12 راحت كي غامولي وويث تيجنا وثمدني تصفى تيجنا وثمدني تصفى.